ما شاء الله. Salut. طبعا قبل شوي فقنا، وهذا اليوم آخر يوم إلنا كرواتيا. رح نشوف شو بدنا نساوي. قبل شوي كنا عم نفطر، خلصنا فطور ونفرش اسناننا هلا، وبعدين طالعين إن شاء الله نطلع اليوم على المدينة، المدينة القديمة. وعلى الأغلب الهدف هو إنه نجيب هدايا للأهل والرفقات، نجيب هدايا. وبكرة سفرتنا إن شاء الله، راجعين على ألمانيا. صار مصور هالمنظر شي 20 مرة. نعم نمشي صح؟ مسافرين إجباري أحمد. هاي الحارة هاي بتشبه حواري الخربة، في مسلسل اسمه الخربة أتوقع سوري. قديش هالمدينة فيها طلعات، بتموت وانت عم تطلع. لا لا تمل. طبعا كثير بيستخدموا بكرواتيا هذا السنفور، لأنه مدينة جبلية وهيك بيسهل علينا الحياة. والله بدها هيك واحد. خضار عند الرواق. حرفيا الخربة. بيت بقع. شوفوا لي هالبيت والله عليك، ربي بجنن. هذا البيت حاط عيني عليه، عم فكر اخذه. شوفوا لي اياه بربكم، كثير عجبني طبعا، مثل فيلا او شي، كثير حلو. هون إذا ما بتطلع بشحاطة انسى رجليك، الجو 30 عم نحترق. شوفوا لي على هال spot. حماد ثواني شوي، شوفوا لي شوفوا لي. الله سبحان الله ما شاء الله. البحر ونخل، عن جد اطلع روعة. يكون بالبيت هذاك فوق بيتي، عندي هيك اطلالة لتحت، عن جد ما شاء الله. طبعا رايحين على ال market هسه، رايحين على ال market. ال market لقدام على اليمين على اليسار. شوفوا لي جبل قاسيون. هون يمكن خطوة شوي في علم كرواتيا، يعني شو بس مع كروات، يعني لهالدرجة بيفتخروا انه كروات. وصلنا على المول. هذا طبعا ليك شو عم بيصفوا عشوائية، شغلة. لا ما يلعب ما يلعب. نقول بسم الله. شوف شو رح نجيب. هيك بس. خلينا نفوت نشوف. ممنوع التصوير كأنه. يلا نقله درب السلام. اشترينا اغراض السفرة. وش شايف اللي بأربعة؟ ولع البيت. تعال على الدرج المقدم. على الدرج مشان ناكلهم هلا اللي اشتريناها. والله الأسعار هون نار الصراحة، يعني إذا بدنا نيجي للواقع هدول الأغراض يعني ب27، بس يعني بدك تحاول تنقي أنت شغلات المهمة والمفيدة يعني. يعني إذا تنقي شي غلط تنفشل السعر. لازم نودع المدينة، لازم نودع القصص. هذا آخر يوم لقينا spot جديد على البحر. عبور من تحت، ليكو البحر، ليكو المقاعد. رح نقعد نتأمل البحر من هون. يا رب المنظر حلو. حبيت. وين راح هذاك؟ والله خشن حلو. هنيك في شط ثاني. أول نط من هون ناخذ سباحة. يلا. هذا ما رحنا. بس البحر شكله كثير حلو. مثل ما قلت لك أنا الجهة الثانية في إيطاليا المفروض آخر الشط هذا، آخر البحر وهيك يعني. ما شاء الله. شوفوا هذول الاثنين طبعا طالعين عن من الشاطئ من هنيك. وين الشاطئ؟ من هنيك من الشاطئ وصلوا لهون. ما بعرف وين بده يروح، يعني وين الهدف تبعنا هلا. أتوقع في كهف تحت، أتوقع رح يوصلوا على كهف من تحت. بس هيغرقوا. هدول يعني لوين ناويين إن شاء الله؟ طبعا هذا ليك وين وصل لهون. وهي مرته ما بعرف مين لسه وراه. اتوقع رح يفوتوا على الكهف اللي تحت. عم نشوف بقى، نشوف لوين رح يوصلوا ولا وين رح يروحوا. إذا مو متخيلين المسافة اللي يكون إحنا وين، يعني كتير بعاد إنه يعني نحن شايفين النقط أو شيء، يعني صغار كتير. ليك هذاك مشروع. يا رب. ليكو ال jet ski، ليكو ال jet ski كبير عم يتسابق. ويلي الحركات. وقع وقع. نرجع لعند هذول هلا. لساتهم تحت، مدري وين رايحين، ما بعرف. هلا هيك راجعين على البيت، شي 5 دقايق مشي، بعدين على اليسار، بعدين طلعات ونزلات، وبعدين بنوصل. هلا لازم نطلع على اليسار. ورا ولا هون؟ لا نطلع من هون. يلا قولوا بسم الله. خذوا. يلا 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 حمودة. بسكليت يلا. عند هاي النزلة أول وحدة أنا. تعالي هون انت، تعالي هون. شو بك؟ بس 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 بس. تحسها جربانة يا أخي. جربانة بس. السنة مو متحمل. انه بدنا شو برجلك؟ ليك ما عم تعرف تمشي. لا تلحقيني، لا تلحقيني. هي بدنا نفتح لها الباب. لا ديري هيك. اطلع يلا. واو. إذا بتعمل لك والله شو بتصير؟ شو هالنيابة؟ لا يتم صلاة. شحاطة ولا بدون؟ راح اشرح. بسم الله. ما شاء الله. طبعا فتنا على مسجد. نحنا هاد اللي حكيت لكم عنه انه مسكر، بس طلع هلا جربنا طلع فاتح. والله كتير روعة من شو، ما شاء الله كتير حلو. على الأغلب في كم جارية بوسنية كتير هون، مشان هيك في جامع، في جارية مسلمة بوسنية، أتوقع مشان هيك في جامع. شو بتقول؟ مكتوب آية قرآن. حلو كتير ما شاء الله. هون مكان الوضوء. طبعا أنا جايب شورت وصلينا قبل شوي، فخليها بركي بعدين أو شي نرد نرجع نفوت عليه. بس هو المشكلة إنه مو عطول فاتح، حسب ما فهمنا إنه مو عطول فاتحينه، فما بعرف كيف هو النظام. كنا نروح عليه بس لقيناه مسكر نحن أصلا. بس كتير حلو ما شاء الله من جوا. رحنا على البيت، حطينا الهدايا وجبنا الهدايا وجبنا كل شي. هلا رايحين ناكل برا، وهذا آخر مشوار، آخر شي هلا عم نسوي، آخر شغلات عم نسويها بكرواتيا. يعني هاي آخر الشغلات وبعدين رح نخلص إن شاء الله. شايفين الدنيا عتمة، الضوء الوضع شلش. وبشوفكم بالمطعم، بصور لكم بالمطعم هنيك. شوفوا لي هذا بس. شفنا قنفذ. وينه وينه؟ خبت ابن الذين. طلعوا لي شوف. طلع جيبه. كشف. عم بيشوكك ابني. ليكي كان معنا يطلع خا. فتنا هيك مكان مثل باب الحارة، ما بعرف وين نحنا عم ويلي وين صرنا ما بعرف. عمري كل كلبة. والله شو باب الحارة، كأنه باب الحارة هون. صرصور صرصور والله صرصور، مو بس بسوريا في صراصير وكلب، مليان صراصير والله. شفت ثلاثة. ليك رجعنا هاي نفس رجعنا على مكان نعرفه. والآن خلص مقطعنا لليوم، عم يتم ضبط الأغراض، حشيناهم حشو الشنطة، عم نكعبلهم كعبلة، إن شاء الله يسعوا يا رب. وبس، بشوفكم بكرة، بصوركم طريق الرجعة إن شاء الله. لا حدا يسألني ليش هيك شاري، لا حدا يسألني عن شي. الدنيا مكركبة هلا. يلا بس، bye bye.